فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مضل أليس الله بعزيز ذي انتقام ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك في ما كانوا فيه يختلفون ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين
बलिल्लाह फअब्दु वकुम मिनश शाकिरीन वमा क़दरुल्लाह हक़्क़ क़द्रिहि वल अर्दु जमीअन क़ब्दतुहु यौमल क़ियामति वस समावातु मत्विय्यातुम बियमीनिहि सुब्हानहु व तआला अम्मा युश्रिकून वनुफ़िख़ फ़िस्सूरि फ़सअक़ मन फ़िस्समावाति व मन फ़िल अर्दि इल्ला मन शाअ अल्लाह थुम्मा नुफ़िख़ फ़ीहि उख़रा फ़इज़ा हुम क़ियामुन यंज़ुरून व अशरक़तिल अर्दु बिनूरि रब्बिहा व वुतिअल किताबु वजीअ बिन्नबिय्यीन वश्शुहदाइ व क़ुदिय बैनहुम बिल हक़्क़ि व हुम ला युज़लमून व वुफ़्फ़ियत कुल्लु नफ़्सिन मा अमिलत व हुव अअलमु बिमा यफ़अलून वसीक़ अल्लज़ीना कफ़रू इला जहन्नम ज़ुमरा हत्ता इज़ा जाऊहा फ़ुतिहत अब्वाबुहा व क़ाल लहुम ख़ज़नतुहा अलम यअतिकुम रुसुलुम मिनकुम यतलूना अलैकुम आयाति रब्बिकुम व युनज़िरूनकुम लिक़ाअ यौमिकुम हाज़ा क़ालू बला वलाकिन हक़्क़त कलिमतुल अज़ाबि अलल काफ़िरीन क़ील उद्ख़ुलू अब्वाब जहन्नम ख़ालिदीन फ़ीहा फबिअस मस्वल मुतकब्बिरीन वसीक़ अल्लज़ीना इत्तक़व रब्बहुम इलल जन्नति ज़ुमरा हत्ता इज़ा जाऊहा व फ़ुतिहत अब्वाबुहा व क़ाल लहुम ख़ज़नतुहा सलामुन अलैकुम तिबतुम फदख़ुलूहा ख़ालिदीन व क़ालू अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी सदक़ना वअदहु व औरसनल अर्द नतबव्वअु मिनल जन्नति हैसु नशाअ फनिअम अज्रुल आमिलीन वतरल मलाइकत हाफ़्फ़ीन मिन हौलिल अर्शि युसब्बिहून बिहम्दि रब्बिहिम व क़ुदिय बैनहुम बिल हक़्क़ि व क़ील अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम हामीम तंज़ीलुल किताबि मिनल्लाहिल अज़ीज़िल अलीम गाफ़िरिज़ ज़ंबि व क़ाबिलित तौबि शदीदिल इक़ाबि ज़ित क़ौल ला इलाहा इल्ला हु इलैहिल मसीर मा युजादिलु फ़ी आयातिल्लाहि इल्लल्लज़ीना कफ़रू फ़ला यग़ुरुक तक़ल्लुबुहुम फ़िल बिलाद कज़्ज़बत क़ब्लहुम क़ौमु नूहिन वल अहज़ाबु मिन बअदिहिम व हम्मत कुल्लु उम्मतिन बिरसूलिहिम लियअख़ुज़ूहु व जादलू बिल बातिलि लियुदहिदू बिहिल हक़्क़ फ़अख़ज़्तुहुम फ़कैफ़ कान इक़ाब व कज़ालिक हक़्क़त कलिमतु रब्बिक अलल्लज़ीना कफ़रू अन्नहुम अस्हाबुन नार الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك الفوز العظيم إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون قالوا ربنا أمتنا سنتين وأحييتنا سنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم الطلاق يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا هم أشد منهم قوة وأثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين
इला फ़िरऔन व हामान व क़ारून फ़क़ालू साहिरुन कज़्ज़ाब फलम्मा जाअहुम बिलहक़्क़ि मिन इंदिना क़ालू क़ुतलू अब्नाअल्लज़ीना आमनू मअहू वस्तहयू निसाअहुम वमा कैदुल काफ़िरीन इल्ला फ़ी ज़लाल वक़ाल फ़िरऔन ज़रूनी अक़्तुल मूसा वलियदअ रब्बह इन्नी अख़ाफ़ु अन युबद्दिल दीनकुम औ अन युज़हिर फ़िल अर्दिल फ़साद वक़ाल मूसा इन्नी उज़्तु बिरब्बी व रब्बिकुम मिन कुल्लि मुतकब्बिरिन ला युमिनु बियौमिल हिसाब वक़ाल रजुलुन मुअ्मिनुन मिन आलि फ़िरऔन यक्तुमु ईमानहु अतक़्तुलून रजुलन अन यक़ूल रब्बी अल्लाह वक़द जाअकुम बिलबय्यिनाति मिन रब्बिकुम व इन यकु काज़िबन फ़अलैहि कज़िबुहु व इन यकु सादिक़न युसिबकुम बअदुल्लज़ी यअिदुकुम इन्नल्लाह ला यहदी मन हुवा मुस्रिफ़ुन कज़्ज़ाब या क़ौमि लकुमुल मुल्कुल यौमा ज़ाहिरीन फ़िल अर्दि फ़मन यंसुरुना मिन बअसिल्लाहि इन जाअना क़ाल फ़िरऔन मा उरीकुम इल्ला मा अरा व मा अहदीकुम इल्ला सबील रशाद वक़ाल अल्लज़ी आमन या क़ौमि इन्नी अख़ाफ़ु अलैकुम मिस्ल यौमिल अहज़ाब मिस्ल दअबि क़ौमि नूहिन व आदिन व समूद वल्लज़ीन मिन बअदिहिम वमल्लाहु युरीदु ज़ुल्मन लिल इबाद व या क़ौमि इन्नी अख़ाफ़ु अलैकुम यौमत तनाद यौम तुवल्लून मुदबिरीन मा लकुम मिनल्लाहि मिन आसिम व मन युद्लिलिल्लाहु फमा लहु मिन हाद व लक़द जाअकुम यूसुफ़ु मिन क़ब्लु बिल बय्यिनाति फमा ज़िलतुम फ़ी शक्किन मिम्मा जाअकुम बिहि हत्ता इज़ा हलक क़ुल्तुम लन यबअथल्लाहु मिन बअदिहि रसूला कज़ालिक युज़िल्लुल्लाहु मन हुवा मुस्रिफ़ुन मुर्ताब अल्लज़ीना युजादिलून फ़ी आयातिल्लाहि बिग़ैरि सुल्तानिन अताहुम कबुर मक़तन इन्दल्लाह व इन्दल्लज़ीना आमनू कज़ालिक यत्बअु अल्लाहु अला कुल्लि क़ल्बि मुतकब्बिरिन जब्बार वक़ाल फ़िरऔन या हामान इब्नि ली सरहन लअल्ली अब्लुगुल अस्बाबस समावाति फ़अत्तलिअ इला इलाहि मूसा व इन्नी लअज़ुन्नुहु काज़िबा वकज़ालिक ज़ुय्यिन लिफ़िरऔन सूअु अमलिहि वसुद्द अनिस सबील वमा कैदु फ़िरऔन इल्ला फ़ी तबाब वक़ाल अल्लज़ी आमन या क़ौमि इत्तबिऊनि अहदिकुम सबील रशाद या क़ौमि इन्नमा हाज़िहिल हयातुद दुनिया मताउन व इन्नल आखिरत हिय दारुल क़रार मन अमिल सय्यअतन फला युज्ज़ा इल्ला मिस्लहा व मन अमिल सालिहन मिन ज़करिन औ उन्सा व हुवा मुअ्मिनुन फ़उलाइका यदख़ुलूनल जन्नत युरज़क़ून फ़ीहा बिग़ैरि हिसाब व या क़ौमि माली अदऊकुम इलन नजाति व तदऊननी इलन नार तदऊननी लिअकफ़ुर बिल्लाहि व उश्रिक बिही मा लैसा ली बिही इल्म व अना अदऊकुम इलल अज़ीज़िल गफ़्फ़ार ला जरम अन्न मा तदऊननी इलैहि लैसा लहु दअवतुन फ़िद दुनिया वला फ़िल आख़िरति व अन्न मरद्दना इलल्लाहि व अन्नल मुस्रिफ़ीन हुम अस्हाबुन नार फसतज़कुरून मा अक़ूलु लकुम व उफ़व्विदु अमरी इलल्लाह इन्नल्लाह बसीरुम बिल इबाद फवक़ाहु अल्लाहु सय्यिआतु मा मकरू व हक़ बिआलि फ़िरऔन सूउल अज़ाब अन्नारु युअरदून अलैहा गुदुव्वन व अशिय्या व यौम तक़ूमुस्साअतु अदख़िलू आल फ़िरऔन अशद्दल अज़ाब व इज़ यतहाज्जून फ़िन्नारि फ़यक़ूलु दुअफ़ाउ लिल्लज़ीना इस्तकबरू इन्ना कुन्ना लकुम तबअन फ़हल अंतुम मुग़्नून अन्ना नसीबन मिनन्नार क़ाल अल्लज़ीना इस्तकबरू इन्ना कुल्लुन फ़ीहा इन्नल्लाह क़द हकम बैनल इबाद वक़ाल अल्लज़ीना फ़िन्नारि लिख़ज़नति जहन्नम उदऊ रब्बकुम युख़फ़्फ़िफ़ अन्ना यौमन मिनल अज़ाब क़ालू अवलम तकु तअतीकुम रुसुलुकुम बिलबय्यिनात क़ालू बला क़ालू फ़दअू वमा दुआउल काफ़िरीन इल्ला फ़ी ज़लाल इन्ना लनंसुरु रुसुलना वल्लज़ीना आमनू फ़िल हयातिद दुनिया व यौम यक़ूमुल अशहाद यौम ला यनफ़उ ज़ालिमीन मअज़िरतुहुम व लहुमुल लअनतु व लहुम सूउद दार व लक़द आतैना मूसल हुदा व औरसना बनी इसराईलल किताब हुदन व ज़िक्रा लिउलिल अलबाब फ़स्बिर इन्न वअदल्लाहि हक़्क़ुन वस्तग़फ़िर लिज़ंबिका वसब्बिह बिहम्दि रब्बिका बिलअशिय्यि वल इब्कार इन्नल्लज़ीना युजादिलून फ़ी आयातिल्लाहि बिग़ैरि सुल्तान अताहुम इन फ़ी सुदूरिहिम इल्ला किब्रुम मा हुम बिबालिग़िहि फ़स्तइज़ बिल्लाह इन्नहु हुवस समीउल बसीर लख़ल्क़ुस समावाति वल अर्दि अकबरु मिन ख़ल्क़िन नास वलाकिन्न अक्सरन नास ला यअलमून वमा यस्तविल अअमा वल बसीर वल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति वलल मुसीअ
قليلا ما تتذكرون إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين الله الذي جعل لكم الليل تسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنا تؤفكون كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله قالوا طلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين ذلك بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين فاصبر إن وعد الله حق فإما نرينك بعد الذين نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أكثر منهم وأشد قوة وأسارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين فلم يكن ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون بسم الله الرحمن الرحيم حميم تنزيل من الرحمن الرحيم كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون فقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقضاهن 7 سماوات في يومين
في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون وما كنتم تستطيعون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون ذلك جزاء أعداء الله النار لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياءكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم
वलौ जअलनाहु क़ुरआनन अअजमिय्यन लक़ालू लौला फ़ुस्सिलत आयातुहु अअजमिय्युन व अरबिय्य क़ुल हुवा लिल्लज़ीना आमनू हुदन व शिफ़ा वल्लज़ीना ला युमिनून फ़ी आज़ानिहिम वक़्रुन व हुवा अलैहिम अमा उलाइका युनादौन मिन मकानिन बईद वलक़द आतैना मूसल किताब फ़ख्तुलिफ़ फ़ीह वलौला कलिमतुन सबक़त मिन रब्बिका लक़ुदिय बैनहुम व इन्नहुम लफ़ी शक्किन मिन्हु मुरीब मन अमिल सालिहन फलिनफ्सिहि व मन असाअ फ़अलैहा व मा रब्बुका बिज़ल्लामिन लिल अबीद सदक़ल्लाहुल अज़ीम।